بكل صراحه، 100%. قيموا انتم، قيموا ولا سقسيوا الخبراء في المقابلتين. انتم تعطيو النقطة للفريقين. ما نقولوش اتحاد العاصمة ضعيف، فريق قوي، بصح في le fond de jeu روحوا سقسيو مثلا المدرب الوطني، سقسيو سي نغيز، سقسيو سي جلول، يا مدربين، سقسيوهم، قول لهم من هو احسن فريق فيما يخص المنظومه، منظومة اللعب. درك يجاوبوكم. انا ما نقولهاش، خليهم هما. احنا كنا فريق هادئ في اللعب نتاعو، كي يتسجل عليه هدف ما يضيعش الثقة تاعو، يعني il est calme، serein، وباذن الله راح اللي قلت للاصدقاء من قبل، الزملاء تاعكم، ما بقاش نادي رياضي القسنطينه النادي الانصار تاعو، المحبين تاعو، بفضلكم انتم. تحيا الجزائر. باذن الله راح تفرح قسنطينه والجزائر بالطبع.